شكون اللي دعمك في بداية المشوار ديالك؟ ديالي صراحة والديا، وبالاخص بابا. صراحة بابا بزاف كان تاق فيا لواحد الدرجة اللي نقدر نقول لك انني انا ما كنتش ثقة في راسي، يعني انا ما عنديش ديك الثقة اللي كنتيق فيا بابا. فعاوني معنويا، عاوني ماديا. المهم صراحة المهم غنبغي نهضر، ما نبغيش نبكي، ولكن من الناس اللي في الاول عاونوني معنويا وماديا. يعني المهم زعما قلت لك، يعني من الناس اللي في الاول حسيت بهم انهم عاونوني بزاف، لدرجة انه بزاف ديال الناس كانوا كيقول في العائلة ولا à part العائلة كيقول لك لا، وهذا الشيء اللي غديري شنو غتستافدي به، انت قريتي، زعما قريت في la fac، خديت الباك ديالي، بزاف ديال الحوايج، يعني كلشي كيتسنى منك انك تخدمي، يعني ديك الخدمة ديال 12 جوج ديال ال bureau و stylo. فبابا كان ديما كيقول لي لا، ديري الحاجة اللي انت بغيتي، باغا هاد الحاجة انا معاك فيها، شنو خاصك. يعني هو اللي كان شرى لي appareil في الاول، فيما كنحتاج اي حاجة كيقول لي انا معاك، يعني هاكي خودي ديري. العراسات بالليل كانت جاتني صعيب، ما كانتش زعما الصراحة جاتني صعيبة انه كيفاش نقنع دارنا نخدم بالليل. يكفي انني نقول لبابا وكنخليه هو كيتكلم، يعني هو كيهضر مع ماما كيقول لها هادي. فصعيب زعما في الاول صراحة بلا زواج، وكتجي حتى 6 الصباح، 5 الصباح، وديك الساعة ما عندي لا طوموبيل لا والو، يعني كتجي في طاكسي، يعني صراحة بزاف ديال ال risque، ما يعني صعيب شي حد غتلقاي انه يوقف معاك هكا.